في عالم الكورة كل فترة كده بيظهر اسم جديد يخطف الأنظار والقلوب. النهاردة حكايتنا عن موهبة من النوع ده، شاب بدأ يكتب اسمه في تاريخ الكورة المغربية، وهو ياسين جسيم. العقل المدبر لأشبال الأطلس. شوفوا اللقب ده لوحده حكاية، يعني مش بيقولوا عنه الهداف ولا اللاعب السريع، لا بيقولوا العقل. وده من أولها كده بيدينا فكرة إننا بنتكلم عن لاعب من طراز خاص جدا، لاعب بيفكر قبل ما يلعب. طيب إيه اللي خلى لاعب شاب زي ده يبقى حديث الناس كلها فجأة؟ الإجابة بسيطة، ظهر وتألق في أكبر محفل ممكن لأي موهبة شابة، كأس العالم. في المونديال ياسين جسيم ما كانش مجرد لاعب في الفريق، لا خالص، ده كان هو قلب الفريق النابض. في الماتشات الصعبة، في اللحظات اللي الكل بيستنى فيها بطل، كان هو اللي بيظهر، يسجل أهداف تفرق ويعمل تمريرات عبقرية تقلب نتيجة الماتش. والأهم بقى إنه عمل كل ده قدام مين؟ قدام منتخبات عملاقة زي أسبانيا والبرازيل. والكلام ده مش مجرد آراء أو تحليلات، دي حقائق وأرقام. لما لاعب بياخد جايزة رجل المباراة أكتر من مرة في بطولة بحجم كأس العالم، فده معناه حاجة واحدة بس، إنه كان فعلا أحسن لاعب في الملعب وبجدارة. طيب بعد الأداء المبهر ده أكيد السؤال دلوقتي هو مين هو ياسين جسيم ده أصلا؟ تعالوا نرجع خطوة لورا ونتعرف عليه أكتر. ياسين جسيم موهبة شابة من مواليد 22 نوفمبر 2005، جنسيته مغربية، وبيلعب حاليا في نادي دنكيرك في فرنسا، وده معناه إنه بدأ مشواره الاحترافي في أوروبا بدري. أما مركزه في الملعب فده أهم حاجة، لاعب وسط مهاجم، يعني هو المايسترو بتاع الفرقة. وهنا في نقطة مهمة جدا لازم نقف عندها. ياسين اتولد وعاش في فرنسا، يعني كان قدامه فرصة يختار مسار مختلف تماما، لكن في النهاية قراره كان تمثيل المغرب. ده مش مجرد اختيار رياضي، ده اختيار بالقلب ودليل على انتمائه وحبه لبلده الأصلي. خلينا نرجع تاني للقب اللي بدأنا بيه، العقل المدبر. طيب ايه اللي بيعمله في الملعب يخليه يستحق لقب زي ده؟ تعالوا ندخل في تفاصيل أسلوب لعبه شوية. عشان نتخيل دوره ممكن نشبه الفريق بالأوركسترا، كل واحد له دور، بس في واحد بس هو المايسترو اللي بيحركهم كلهم وبيظبط الإيقاع. هو ده لاعب الوسط المهاجم، هو اللي بيشوف الملعب كله وبيخلق فرص من أماكن محدش يتوقعها. اللي بيميز جسيم مش سرعته أو قوته قد ما هو ذكاؤه. دماغه شغالة أسرع من رجليه، عنده اللي بنقول عليها لمسات سحرية، تمريرات بتفتح أي دفاع مقفول. وعشان كده هو مش مجرد لاعب مهم في منتخب الشباب، لا، ده يعتبر العمود الفقري اللي الفريق كله بيتبني حواليه. طيب بعد كل ده وبعد التألق في سن صغيرة بالشكل ده، السؤال الطبيعي اللي يجي في بالنا هو إيه الخطوة الجاية؟ المستقبل مخبي إيه لياسين جسيم؟ طبيعي جدا إن موهبة زي دي رادارات الأندية الأوروبية الكبيرة تلقطها على طول، والمرة دي بنتكلم عن اهتمام من نادي كبير وعريق زي أولمبيك مارسيليا الفرنسي. ده في حد ذاته شهادة تقدير كبيرة جدا، وبيأكد إن مستواه وصل لأعلى المستويات في أوروبا. كل الخبراء والنقاد تقريبا مجمعين على حاجة واحدة، إن مستقبل اللاعب ده واعد جدا لو فضل محافظ على مستواه وتطوره. في مسألة انضمامه للمنتخب المغربي الأول هي مسألة وقت مش أكتر، والكل متوقع إنه مش هينضم كلاعب عادي، لا، كواحد من النجوم اللي هيشيلوا الفريق. وبكده نوصل للسؤال الأهم والأخير، هل ياسين جسيم فعلا هيكون هو النجم الكبير اللي جاي واللي جماهير أسود الأطلس مستنياه؟ الإجابة دي هنعرفها بس مع الأيام وفي الملعب، لكن كل المؤشرات بتقول إننا بنشهد ميلاد بطل جديد قصته لسه بتبتدي.